رجعت توفرت من جديد الحمد لله والشكر، وسويت بيها عرض لا فد شي غير شكل. نزلت ب 35، سويت بيها عرض ب 25، هسه مسوي بيها عرض ب 19. انا على من قاعد اسولف؟ على الهوكو ال W35. حبايبي اللي مشتريها من عندي او مشتري من عندها يعطينا رايه بصوتها، واللي متردد يقول اشتريها لو لا، حبيبي تجيني للمحل تسمع صوتها، اذا ما حلوة لا تشتريها، واذا جاك المندوب وسمع صوتها وما عجبك هم لا تشتريها. تفاصيلها مميزاتها كلش حلوة ومن الوكالة رسميا، وبيها ضمان سنة وب 19,000. هسه راح اوريكم شكل السماعة، تكون ال silver والاسود شلون شكلها، خليكم وياي. هذا هو اخوان اللون الاسود مالتها او رصاصي اسود، المهم باعوا التبطين مالته والشغل شيء بصراحة كلش حلو. انا منزلها مقطع بس على مود يصير عندكم علم. منفذها Type C الشحن، بيها cable AUX وبيها كيبل الشحن، بيها وقت تشغيل 40 ساعة مستمرة، والعرض الحين نفاذ الكمية والكميه حلوة والصوت روعه. هذا اول لون، وهذا اللون الثاني اللي هو الابيض و silver، فشي كلش حلو. حبايب اللي مجربها يا ريت لو يعطينا رايه بصوتها وقوه ال bass مالتها. ب 19,000 عرض مال عطله فشي. ان شاء الله عندي توصيل لكل العراق، 4 بغداد، 6 محافظات. الحجز او الاستفسار راسلوني على الواتساب. جدا تحياتي لكم، انا اخوكم حسين اتش.